كان مغلوب على امرهم. 14 بعد 14 جانفي، اذا كان يصير تآمر على الثورة هذه وعلى مصلحة البلاد، ونعاودها، مصلحة البلاد مش مصلحة اشخاص ولا مصلحة اجهزة ولا مصلحة الحزب ولا مصلحة اللي هو، نحن نعتبر الصحفيين كلهم خونه، خونه واعداء الوطن. هذه الرسالة الاولى. الرسالة الثانية للاشخاص اللي هما قاعدين في السلطة تويكا، الحكومه، بدلوها، نقولوا لهم مادام ما وقعش حل التجمع، حل الحزب الدستوري، نقول حلوا راه ماهوش اجتثاثه، مش حل ومساعدات ممتلكاته. نحن المحامين، نقول لك نحن المحامين، نحن المحامين متاكدة من الكلام هذايا، لا نعتبر ان هنالك جدية وان هناك بالحق ناس تحب تغير، تحب بلادها تتقدم بالحق. هذه هي الرسالة الثانية. الثالثة باش نعطيك انا توا الصوره، puisque احنا المحامين presque معتصمين مع جماعة الاعتصام، احنا نجيوهم كل يوم وحدانا غاديكو عملنا خيمه، جاوهم من نهار الاول يشريوا فيهم بالفلوس، بعثوا لهم اشخاص خذوا مليون مليون وروحوا. شكون الاشخاص هذوما حسب اشخاص من ميليشيات التجمع. التجمع كانت اخر مرحلة مدام. لا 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 لا، ميليشيات التجمع متابعين احنا نتابعهم ليليا. سامحوني، ما يكون رجعوا لهم، رجعوا لهم بعد. هذايا من الاول بكل شراوهم بالفلوس، ما نجموهمش، قالوا لهم احنا ما نجيناش على الفلوس، ما نجينا جياع الكرش، احنا جياع كرامة، بالمعنى هذايا قالوا لهم. يعني ناس يعبروا، احنا المثقفين نحشموا على رواحنا كي نسمعوهم يخطبوا ونسمعوهم شنو يقولوا والمواقف اللي متبنينها، نحن القنوات نتاع تونس لازم تحشم على روحها. هذه الاولى. ما نجموهمش، بعثوا لهم الجماعة جايبين الشراب وجايبين soi-disant الزطله في بلادنا توا تونس هذايا، راهو هنا راهو في بحذا مقر القصبة، ما نجموهمش، بعثوا لهم جماعة في الجامع يصبوا في الخمرة في الجامع، يصبوا في الحشيش في الخمرة في الجامع وينسبوا في لهم هما، ما نجموهمش، شوهوا لهم الصورة في الجيران خاطر لقاو التضامن soi-disant مسخين قعار باهم عليهم، ما نجموهمش، التضامن باقي معاهم. جابوا لهم الميليشيا ضربوهم من القصبة، يضربوا في الباب، الميليشيا اللي جاي بتاع التجمع، ونعاودها نقول لكم بتاع التجمع جايين من جهة القصبة، من وراهم هما يضربوا في الباب، وذي بشهادة من الامن بيدو نحن يضربوا في الباب باش يديروا مشكلة، سواء صار الباب. لا لا مش البارح، قبل البارح، انا قلت قبل البارح هذايا، ود البارح صار، ود البارحين pardon، صار هجموا عليهم بال lacrymogène ودشنيه ودشنيه، ووقفوا المحامين ورجعناهم، عملوا لهم حصار امني، حصار تقول في غزة. يا اختي ناس تنقذ بالماء حوايجها خيمها فرشها جاريها يموتوا بالشر غاديك، منعوا عليهم الناس ما تدخلش. جبنا الماء هنا دار المحامي باش نهزوها لهم، هزيناها لهم تقولش علينا في محاولة نتاع واحد، تقولش علينا ما نعرفش باش عملنا لها، تعرفش تهرب حاجة، فهمت؟ بعثوا لهم عملوا حصار قلت لك على ما يدخلوهمش ما يمشولهمش ولا شنو. والمحامين والحمد لله ونتشرف اني محامي واللي محامين كلهم زملائي نفتخر بهم، جاوا اقتحموا الحصار هذايا، الحصار هذايا، وقلنا لا سبيل للحصار، ناس من حقها باش تعبر، واحد عبروا كيف وواحد ما تبنيش القضايا كيفهم. جاوا في الاخر تنازلوا لهم، جاوا تنازلوا مش تلقائية منهم، تنازلوا كانوا ماخذ بخاطر، جاوا تنازلوا عملوا هكا غير وزره. وقت شافوا المعتصمين مازالوا شادين صحيح، المسرحية نتاع الديمقراطية والكوميديا نتاع حرية التعبير الكل تحت الماء، ما نجموش يصبروا جمعه، مثلوا جمعه كهو تمثيل. يا اخي رانا شعب راهو فيه. استاذه مادامك انت حاجة اخرى باش نقول لك حاجة بالله ثقة بربي ربي سامحني. لحظة لحظه، لا انتم عطيتوا شهادتكم تاع البارح تمثل فيه، انا باش نقول لك على حاجة، باش رسالة زاد للحكومة، راكم déconnectés. الحكومة هذيا نقول لها راك déconnectée، بن علي كان déconnecté على الشعب نتاعو، كان مآله في الاخر هارب ومجرم وملاحق هو والعائلة نتاعو، والحكومة تو مازال déconnectée، مازال عاطيه بالظهر للشعب، مازال عاطيه بالظهر اللي هو يلزم يكون. نقول لهم راكم وطنيين، فيقوا على رواحكم، راهي بلادنا، فيقوا على رواحكم، راهو ولادكم، فيقوا على رواحكم، راهو مستقبلنا، خاطرنا مازال مش مستقل. الامن مازال يتسيب، يشد جماعة يضربهم يفشخهم، يتعدى عليهم الفاحشة، يتعرض لهم، تعرضوا تهديدات بالفاحشه، شو نقول لهم فلوسهم، شو نقول لهم les portables. دائما مازال حتى في الاجهزة تاع الاعلام مازلنا عايشين في نظام بن علي، بن علي ظهر بعكوس قدامهم هم الروس. قول لهم فيقوا، راكم شياب، راكم كرالم، راكم ساق في الدنيا ساق في القبر، اعملوا عمل الوحيد في حياتكم ينقذكم من الصخر اللي يلبسكم.